السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. حلقة النهاردة هيكون الموضوع الخاص بيها هو أسباب اضطرابات النطق والتواصل. إيه هي أسباب اضطرابات النطق والتواصل وإزاي أتلاشاها وأبعد عن الأسباب دي عشان ما تسببش اضطرابات نطق وتواصل لطفلي؟ يلا بينا تابعوا معايا الفيديو للآخر، بس ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل لو حابين كل فيديوهاتي توصل لكم أول ما تنزل. اضطرابات النطق والتواصل، ايه اسبابها؟ اسبابها بتتلخص في 3 حاجات. اول حاجة هي اسباب بتتعلق بمرحلة الاستقبال، يعني ان انا لسه بستقبل الاصوات، في مشكلة في المنطقة دي سببت عدم سماع الاصوات بطريقة طبيعية وبالتالي سببت اضطرابات نطق وتواصل. وتاني سبب بيتعلق بمرحلة المعالجة. يعني ايه معالجة؟ معالجة ان انا خلاص الاصوات دخلت وسمعتها، تبدأ تتعالج في المخ عشان تتفهم. تالت مرحلة وهي المرحلة الأخيرة هي أسباب بتتعلق بمرحلة الإرسال، إن الطفل هيبدأ بقى يرسل الكلام اللي سمعه وعالجه في المخ، وبالتالي هيبدأ عملية الإرسال. إيه المراحل دي وإزاي بتتم؟ هنعرف كل الحاجات دي خلال الحلقة النهاردة، لأن هي فعلا حلقة جميلة جدا وهتفيدنا كتير، وبالتالي هتخلينا نخلي بالنا من كل مرحلة عشان نخلي طفلنا الحمد لله يكون سليم ومعافى من أي اضطرابات نطق أو تواصل. مرحلة الاستقبال، وطبعا هي مرحلة مهمة جدا في بداية عمر الطفل، أول مرحلة عمرية في حياة الطفل. الخطوة دي مهمة جدا أو المرحلة دي مهمة، وهي استقبال الأصوات. طب استقبال الأصوات ده بيتم عن طريق إيه؟ عن طريق أكيد حاسة السمع. حاسة السمع لو فيها أي مشكلة أو فيها أي إعاقة أو فيها أي فقد للسمع أو نقص في مستوى السمع، هتلاقي إن فيها مشكلة، وبالتالي عملية سماع الأصوات مش هتتم بطريقة طبيعية وسهلة زي ما احنا بنسمعها بطريقة طبيعية جدا، لا هيبقى فيها مشكلة. ازاي المشكلة دي ممكن تحصل؟ هتحصل لما الطفل يسمع صوت قدامه بس في نقص في مستوى السمع، فبالتالي هيوصل الصوت بطريقة مشوشة. يعني لو سمع حرف الب ممكن ما يسمعوش بطريقة صح زي ما هو ب، وبالتالي لما يسمعوا غلط هيقولوا غلط لأن هو بيقول زي ما سمع. فعشان كده بقول لكم هي مرحلة مهمة، عملية الاستقبال، استقبال الأصوات، وإن أنا أتأكد إن طفلي فعلا حاسة السمع عنده قوية جدا وما فيهاش أي مشكلة. وأنا قلت لكم في الحلقة اللي فاتت إزاي أتأكد إن طفلي من وهو لسه مولود وبيبي خالص أقدر أتأكد إن هو بيسمع كويس وحاسة السمع عنده قوية ولا لأ، بتدريب بسيط قلتها لك في الفيديو اللي فات، يا ريت ترجعي له. عايزين نتكلم اكتر عن حاسة السمع. حاسة السمع دي بتعمل ايه؟ حاسة السمع بتعمل وظيفة مهمة جدا، وهي طبعا ان هي بتحول الموجات الصوتية اللي بتبقى في البيئة المحيطة بالنسبة للطفل، بتحولها لنبضات عصبية عشان تبدأ توصل للمخ، عشان المخ يقدر يتعامل معاها ويترجمها بطريقة طبيعية. وعشان كده في النقطة دي بالذات أقدر أقولك إن البيئة المحيطة والعوامل البيئية اللي بتحيط الطفل في السن الصغير ده مهمة جدا جدا. وعشان كده بقولك خليها غنية. يعني إيه غنية؟ يعني خلي البيئة المحيطة بالطفل غنية بالمصادر والمثيرات السمعية واللغوية عشان يبدأ يمارس اللغة ويسمع أصوات كتير. ما يبقاش بيئة هادية ما فيهاش، دي تسمى يعني البيئة الفقيرة بمعنى أصح، ما فيهاش أي مثير سمعي يشد الطفل إن هو يبدأ يسمع أصوات وبالتالي يقلدها. وعشان كده بقول لكم لازم الطفل يعيش حياة طبيعية مليانة احتكاك بالأطفال اللي حواليه، وينزل حضانة وتودوه النادي وتودوه لقرايبه. ما يبقاش بيت منغلق على نفسه، الطفل ما يبدأش يمارس بيه اللغة ويبدأ يبقى قاعد قدام التلفزيون والموبايل ومفيش أي ممارسة للغة. وخلوا بالكم الطفل بيكتسب اللغة من خلال البيئة المحيطة بيه وبيبدأ يقلدها. عايزة اقول لكم ان كان في حالات كتيرة اتحرمت من البيئة اللغوية او انها اتحرمت من الاصوات وكمان الكلام، وخصوصا لو اتحرموا من الاصوات دي وهم لسه في سن صغير قبل سن ال5 سنين. وفي حالات شهيرة اتحرمت من البيئة الطبيعية وعاشوا مع الذئاب وبالتالي اتحرموا من اصوات البشرية والتعامل مع البشر، وهم طبعا إيزابيلا وكاملا وطفل الغابة اللي هو اسمه أو يطلق عليه أفريون أو إيفريون. الأطفال دي اتحرمت من الحياة البشرية
وعاشوا وسط الذئاب، وهم بعد كده يتعاملوا مع الأطفال دي لقوهم ما يعرفوش خالص أي حاجة عن الكلام البشري أو الكلام اللي احنا بتاع البشر أو اللي احنا بنقوله. ولكن كان الأطفال دي بتعمل إيه؟ كانت بتطلع أصوات تشبه أصوات الحيوانات. طب ليه؟ ما هي الأصوات دي بس هي اللي سمعوها واحتكوا بيها، فبالتالي بدأوا يقلدوها. في حاجة بقى مهمة جدا جدا اكتشفها العلماء، وهي ضرورة التفاعل الصوتي بين الطفل وبين مامته، وخصوصا في السنوات الأولى. وده أكبر دليل على إن أطفال الملاجئ اللي هم عايشين في الملاجئ أو الأيتام بتنتشر بينهم جدا اضطرابات النطق والتواصل. هتلاقوا تهتها، هتلاقوا حذف، هتلاقوا إبدال، هتلاقوا تأخر في اللغة، لأن الأطفال دي ما كانش يعتبر فيه أم احتكت بيهم في الأول وهي المصدر الرئيسي للغة. وعشان كده دايما بحذر بلاش نسيب أطفالنا مع مربيات أجانب أو مربية أطفال تكون بتتكلم لغة غير اللغة اللي احنا بنستخدمها، لأن هي بتكون سبب أساسي في تأخر اللغة عند طفلك، لأن الطفل ما بيتعاملش باللغة الأصلية اللي المفروض الأم بتتكلم بيها أو الأب أو بيسمعها في المدرسة والبيئة المحيطة بيه. وفي فيديو مخصص على قناتي بعنوان مربية الأطفال أو جليسة الأطفال وتأثيرها على اللغة لطفلك، ياريت ترجعوا له وتعرفوا خطورة الموضوع وأبعاده وإزاي تقدروا تتلاشوا الموضوع ده حتى لو اضطريتوا إن انتوا تجيبوا مربية أجنبية. وطبعا من البيئة المحيطة اللي بتأثر في الطفل وفي أول مرحلة من اضطرابات النطق والتواصل هي الاستقبال، وعشان كده اتكلمنا عن البيئة المحيطة. ضروري نتكلم عن المشاكل الأسرية وتأثيرها برضو على اللغة عند الطفل. البيئة اللي بتبقى محيطة بالطفل وفيها توتر أو مشاكل ما بين الأب والأم سبب رئيسي لتأخر اللغة، سبب رئيسي للتهتهة، سبب رئيسي للحذف والإبدال، وظهور بقى اضطرابات النطق بكل صورها. وفي نقطة مهمة جدا برضو بنقع فيها، وهي إهمال الأطفال أو التفرقة في المعاملة. نعامل طفل أفضل من طفل أو نميز طفل في المعاملة عن أخوه. كل ده بيسبب مشاكل كبيرة جدا ومشاكل نفسية، وبالتالي بتظهر في الكلام. وطبعا في حاجة مهمة جدا نتكلم عليها برضو في موضوع الأسرة، وهي ظهور مولود جديد. هل ده ممكن يأثر على اللغة عند طفلي؟ طبعا ممكن يأثر لو الطفل شعر ان انتوا اهتميتوا بالمولود الجديد وهو خلاص ما بقاش حد بيلعبه ومحدش بيشيله ومحدش بيحضنه زي الأول. فلازم نخلي بالنا من النقطة دي، وكمان بلاش نرهب الأطفال والضرب، لأن الضرب بيخلي الطفل ممكن ما يقدرش يمارس اللغة بالطريقة الطبيعية وتظهر عنده مشاكل اللغة واضطرابات النطق. في برضو جزئية مهمة جدا في موضوع البيئة المحيطة بالطفل، وهي المدرسة. المدرسة زيها زي الأسرة بالظبط في أهميتها في تطور اللغة عند الطفل أو تأخر اللغة عند الطفل. طبعا عايزة أقول لكم إن ممكن الضغوط الدراسية، ممكن خوف طفل من مدرس، الواجبات الكتير، عدم انتظام النوم، ان هو ينام متأخر ويصحى بدري للمدرسة، وكمان ان مضغوط جدا في المدرسة وبيتطلب منه متطلبات كتير، وهو ممكن قدراته اقل من الطلبات اللي بتطلب دي في المدرسة، ومش قادر يواكب المدرسة ومش قادر يمشي مع المدرس، وبالتالي متأخر دراسيا، يسبب له تأخر لغوي طبعا ويسبب له اضطرابات نطق وتواصل. فانا بقول لكم النقاط دي لان برضو يعني تجمعيها كده وتعرفي انا ابني ممكن يكون سبب التأخر ده من البيئة المحيطة بيه سواء مدرسة ولا أسرة. خلوا بالكم برضو في المدرسة ممكن مدرس يميز طفل عن باقي الأطفال أو يميز طفل عن طفل زميل ليه يكون مقرب جدا، بيخلي الطفل ده عنده انطواء، بيخلي الطفل عنده خجل، فبالتالي طبعا بيأثر على اللغة عند الطفل. احنا كده لسه في مرحلة الاستقبال اللي هي خاصة بحاسة السمع، واتكلمنا عن البيئتين المهمين جدا اللي أول حاجة الطفل بيستقبل منها اللغة، وهي البيئة الأسرية والبيئة المدرسية. طيب هنتكلم برضو عن مرحلة الاستقبال دي، فيها جزء مهم جدا وهي الإعاقة السمعية. يعني ممكن طفلي يكون عنده إعاقة سمعية أو ضعف في السمع، هي دي اللي مأثرة على سماعه للأصوات، وبالتالي برضو مش هيقدر يمارس الكلام بالطريقة الطبيعية. خلوا بالكم ممكن يكون ضعف السمع يوصل لأقل من 27 ديسيبل. طبعا ديسيبل هي دي وحدة قياس السمع، فلما الطفل يوصل للليفل ده لا احنا كده في مشكلة ومشكلة حقيقية هتأثر على الكلام واللغة عموما أو سماع الأصوات بصورة عامة. في بقى المشكلة الأكبر وهي إن الطفل يفقد السمع قبل سن ال5 سنين. عارفين معنى الكلام ده إيه؟ إن لما الطفل يفقد السمع قبل ال5 سنين يبقى كده هو لسه ما سمعش أي أصوات يخزنها وبالتالي يمارسها.
لكن لو طفل فقد السمع أو حصل ضعف سمع بعد ال5 سنين بتكون المشكلة أقل شوية. ليه؟ لأن الطفل بعد ال5 سنين بيكون اتكلم وبيكون اتعامل وبيكون سمع أصوات كتير، فاوريدي احنا خلاص خزنا لغة، سمعنا أصوات، فهو بيعيش على الأصوات واللغة اللي سمعها في الفترة دي، وبالتالي الموضوع هيكون أبسط شوية من إن الطفل أصلا يحصل له ضعف السمع ده قبل سماعه أي لغة أو أي صوت أو أي كلام. هندخل دلوقتي على تاني سبب، واللي هو بيتعلق بمرحلة المعالجة. طالما هنقول معالجة أو معالجة الكلام عموما يبقى أكيد هنتكلم عن المخ والمركز الموجود في المخ المسؤول عن الكلام. مرحلة المعالجة دي مرحلة مهمة جدا. احنا خلاص استقبلنا الأصوات، دخلت للأذن وسمعها كويس جدا، ما عندناش إعاقة سمعية، البيئة المحيطة كويسة جدا. دي في حالة الأطفال اللي سمعوهم كويس. ممكن أم تقولي أنا رحت عملت قياس سمع وابني سمعه كويس جدا. طيب هل كده يبقى ما عندوش مشكلة؟ لا استني، احنا ممكن يكون عندنا مشكلة في مرحلة المعالجة اللي هي في المخ. فضروري ان احنا نروح نعمل رسم مخ ونبقى متابعين مع دكتور مخ واعصاب ونطمن على مركز الكلام الموجود في المخ، هل هو بيقوم بالدور بتاعه على اكمل وجه ولا في مشكلة. خلوا بالكم، ممكن بيكون في بؤرة صرعية او صرع نسبة بسيطة، او ممكن يكون في كهرباء، برضو كهرباء بتأثر على مركز الكلام في المخ. بيتعالج؟ اه طبعا بيتعالج لو مشينا صح وتابعنا الطفل من هو سن صغير. الدكتور المخ والاعصاب بيفضل متابع الطفل لحد ما يحجم الكهرباء، وبالتالي تلاقوها بتصغر بتصغر كل مره لما بتعملوا رسم المخ. بتشوفي كده الكهرباء بدأت خلاص تتحجم تماما وتتلاشى. فدي المشكله اللي ممكن تكون خاصه بمرحله المعالجه، وهي طبعا ايه؟ الجهاز العصبي المركزي المسؤول عن تفسير الاصوات اللي احنا سمعناها. احنا سمعنا ايه المسؤول بقى عن تفسير الصوت ده او معناه؟ هو المخ ومركز الكلام بالمخ. فطبعا لو حصلت اي مشكلة للمكان ده، لا يبقى برضو هتلاقوا اضطرابات نطق وتواصل ظهرت عند طفلي، اتأخر في الكلام، ده عنده مشاكل في النطق. في نقطة مهمة جدا، وهي ان احنا لما بنيجي نسمع الاصوات دي بتدخل لنا عن طريق موجات صوتية وبتوصل للمخ عن طريق نبضات. النبضات دي بتبدأ تتفسر في المخ، وطبعا بتوصل له عن طريق العصب السمعي، وبالتالي خلاص احنا فهمنا وسمعنا الأصوات، فيبدأ في مراكز في المخ مسؤولة عن إنتاج الكلام. فخلوا بالكم، احنا ممكن يكون مركز الكلام أو تفسير الكلام في المخ تمام وكويس ومفيهوش مشكلة، بس في برضو خلوا بالكم المخ بيبقى فيه أكتر من مركز مسؤول عن عملية الكلام، يعني تفسير ومعالجة. وتاني جزء ممكن يكون خاص بمرحلة إنتاج الكلام، إن الطفل بقى خلاص إحنا فهمناها وفسرناها، في برضو مشكلة ما بننتجش كلام، ما بيتكلمش، عشان ممكن يكون مركز إنتاج الكلام بالمخ فيه مشكلة. فطبعا احنا لازم نطمن في المرحلة دي على العصب السمعي كويس جدا، وان هو ما يكونش فيه اي مشكلة، لان هو المسؤول عن توصيل الموجات الصوتية والنبضات دي للمخ. فلازم نتأكد تماما ان هو سليم ومفهوش اي مشكلة. فعشان كده بنلاحظ ان في بعض الناس يكون سمع كويس جدا وخلاص هو سمع الكلام، بس هو مش قادر يدركه، هو مش قادر يفهمه، مش قادر يفسره برغم ان هو سمعه. فهي دي بيبقى في مشكلة في العصب السمعي، في مشكلة في إدراك الكلام والمراكز الخاصة بالكلام ده في المخ. هندخل دلوقتي على ثالث سبب، واللي هو بيتعلق بمرحلة الإرسال. احنا خلاص استقبلنا وعالجنا وبنبدأ هننتج بقى الكلام، وفي إرسال. الإرسال أكيد هيكون خاص بمراكز النطق بقى، المنطقة الخاصة بالكلام. لما يبقى فيها مشكلة أكيد برضو عملية الكلام مش هتتم بنجاح. طيب ايه بقى هي المراكز الخاصة بممارسة الكلام؟ اول حاجة الجهاز التنفسي، تاني حاجة الجهاز الصوتي، تالت حاجة اجهزة النطق، رابع حاجة القفص الصدري عموما. الاجهزة دي لو فيها مشاكل عملية النطق برضو مش هتتم. طيب عايزين نعرف ايه المشاكل اللي ممكن تحصل في الجهاز التنفسي اللي تأثر على عملية الكلام. اول حاجة طبعا الالتهاب الرئوي، تاني حاجة الضرن، تالت حاجة نزلات البرد والكحة، وطبعا دي التنفس. يعتبر دي المشاكل الخاصة بالجهاز التنفسي. هندخل دلوقتي على الجهاز الصوتي.
ايه هو الجهاز الصوتي وايه الحاجات اللي ممكن تحصل فيه مشاكل تسبب عدم انتاج الكلام او ان ما يقدرش يمارس الكلام بطريقة طبيعية. اول حاجة الحنجرة. الحنجرة لو حصل فيها التهابات او حصل فيها اصابات او حصل فيها ضعف الحنجرة والتهابات الحنجرة واصابات الحنجرة طبعا تسبب مشكلة كبيرة في اصدار الاصوات. طيب الاحبال الصوتية، ايه اللي ممكن يحصل للاحبال الصوتية؟ في حاجتين ممكن يصيبوا الأحبال الصوتية، وهي عقد الأحبال الصوتية بتمنع طبعا عدم مرونة الأحبال الصوتية في الحركة، وبالتالي الكلام ما بيقدرش يطلع. وفي مشكلة تاني ممكن تحصل للأحبال الصوتية وهي شلل في الأحبال الصوتية. يعني معنى كده إن ممكن الطفل أو الإنسان يسمع الكلام ويعالج الكلام، بس يجي لمرحلة إن هو ينتج الكلام ويتكلم مش قادر، لأن في مشاكل في الحنجرة وفي شلل في الأحبال الصوتية أو عقد أو أي مشكلة في الجزء ده، برضه هتسبب مشكلة كبيرة في إنتاج الكلام وإن هو يمارس الكلام بطريقة طبيعية. آخر حاجة وهي أجهزة النطق. أجهزة النطق يعني إيه؟ يعني المكان بقى خلاص احنا واصلين بقى هنا، احنا جايين من هنا وصلنا لجهاز النطق وهو اللسان، الشفايف، الأسنان، المنطقة دي عموما الخاصة بالفم. طيب ممكن يحصل ايه للسان؟ ممكن يكون في قصر في طول اللسان، يعني اللسان يكون قصير، ممكن يكون في شق في سقف الحلق، ممكن يكون في شفة أرنبية، ممكن يكون في تشوه في الأسنان، يعني ما تكونش منتظمة، فنلاقي حروف السين والثاء فيها مشكلة كبيرة جدا. ممكن كمان يبقى في مشاكل في الفكين، يعني الفكين مش منتظمين، بنلاقي بعض الأشخاص عندهم الفك اللي تحت بيكون خارج شوية عن الفك اللي فوق، ونلاقي الأسنان اللي تحت بنلاقيها خارجة، والأسنان اللي فوق بنلاقيها داخلة لجوه، وبالتالي طبعا ده بيأثر على نطق أصوات كتير وما بيتكلمش برضو بطريقة طبيعية. وطبعا لو الطفل بيعاني او الانسان من التهابات البلعوم او مثلا عنده التهابات في اللوز، التهاب اللوز ده بيسبب كتير طبعا الطفل مش قادر يتكلم. وكمان برضو وجود الجيوب الأنفية، وطبعا اللحمية، لو الطفل بيعاني من اللحمية هتلاحظ ان اغلب الاصوات وكل الاصوات تقريبا بتطلع من الانف، فبتحسي بصوت خنف في اصدار الاصوات. وطبعا القفص الصدري، ودي آخر حاجة، لو حصل فيه أي إصابات أي مشكلة برضو بيخلي الإنسان أو الطفل مش قادر يطلع الأصوات بطريقة طبيعية، وبالتالي بيسبب مشكلة كبيرة جدا في إصدار الأصوات، وكمان بيسبب اضطرابات نطق والتواصل. أتمنى أكون فدتكم في حلقة النهاردة وتكون جميلة وأفادتكم بالمعلومات اللي فيها. ولو حابين كل فيديوهاتي توصل لكم ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم على طول. كان معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين.